يا سيف، انت معاك ايه؟ افندي. معاك سفندي؟ انت بتحب السفندي؟ بتاكله ليه؟ عشان ده بتاع البرد. انت بتاكله عشان خاطر ده بتاع البرد. عشان خاطر فيتامين سي. يا بابا صح، انت بتحبه. يا بابا وروني كده، ارفعه لفوق، وروني. الله، انت بتحب السفندي؟ يا بابا. طب بص، قول لهم ايه رايكم في السفندي بتاعي. ايه السفندي بتاعي يا دوما؟ ايوه، كده كله سفندي. سفندي عشان تخفوا من البرد. ابال. ايوه، اديله سفندي. اديله سفندي. سفندي. يلا قولهم باي. باي. انا هاكل السفندي بتاعي. السفندي بتاعي. باي، متابعين يا حلوين. حبيبي. يلا اديهم بوسة. قولهم باي. باي.